السلام عليكم، مرحبا بكم في هاد ال tutorial كيفاش نمونطيو timelapse باستعمال VirtualDub اللي هو واحد logiciel فابور. الا كنتو تبعتو les tutorials الاخرين كنت شرحت لكم كيفاش نصورو timelapse باستعمال تليفون الا كان فيه l'émetteur infrarouge. Bon، مورا ما كنصورو timelapse كندخلو كنفيديو التصاور، كنامبورتيوهم، كنلقاو التصاور متابعين بحال هكذا عندنا في Lightroom. كنشدو التصويره الاولى اللي هي هادي، كنديرو لها développement ديالها عادي. غنبداو ب camera calibration، غنديرو camera vivid، نقدرو نديرو landscape ولكن vivid كيجي احسن في ال timelapse. نجيو ريموف كروماتيك ابريشن، ندير lens correction. واحد النصيحة غادي نقولها لكم بالنسبة اللي عاد غي installer Lightroom، من الاحسن يانستاليه ب l'anglais حيت les tutorials كاملين في الويب كيكونوا ب l'anglais. من بعد كنجيو كنريغلو la photo ديالنا كما بغينا. ما غاديش نتعمق بزاف كيفاش غنتريتيو la photo حيت حنا اهم حاجة عندنا هي كيفاش نمونطيو timelapse. Bon، انا غندير واحد ال réglage دغيا. Bon، c'est bon، نقص شوية من ال noise. مورا ما كنساليو traitement ديال الفوتو الاولى، كنجيو كنسيليكسيونيو la séquence كاملة ديالنا اللي فيها داك ال timelapse وكنديرو synchronize settings. درت ال shift باش نبقى sélectionner les photos كاملين، كنديرو synchronize، ها هو كيسانكرونيزيهم. مورا هادشي كنديرو export باش نيكسبورتيو التصاور متابعين. انا حطيتهم هنا في البيرو، ها هو كيكسبورتيهم. كنجيو ل VirtualDub، فغادي تلقاو ال lien téléchargement ديال VirtualDub وكاع les logiciels اللي غتخدموا بهم في ال description. كنجيو ل VirtualDub، كنمشيو ل file، open video file، كنختاروا الفيديو الاولى، كنختاروا ال fichier la photo الاولى. واحد القضية هذه خصها تكون cochée هاد automatically load linked segment. كنمشيو لل video، filters، add resize، حيت la photo غتكون كبر من الجودة 4K ديال يوتيوب. غنجيو resize، OK. غادي نديرو هنا 16 neuvième، زعما la taille ديال la photo. هنا غنمشيو لهاد la page هادي ونكوبيو هاد الطول، هاد العرض هذا والطول هذا ديال سميتو recommended resolution aspect ratio اللي كاين في يوتيوب باش تكون عندنا الفيديو بجودة 4K. غنديرو OK. غادي نزيدو واحد القضية ديال ال flicker، deflicker. ال flicker هو واحد الظاهرة اللي كتكون في les objectifs ملي كنخدمو بواحد l'ouverture صغيرة، يعني l'objectif ما كيتحلش بنفس، ما كيتسدش plutôt بنفس الطريقة ما بين كل photo photo، واخا تكون التصويره ب les mêmes، زعما la même ouverture، la même temps d'exposition، كيكون واحد شوية ديال الفرق بين l'exposition بين la photo و la photo اللي موراها. كنجيو لهنا ال compression، كنختارو DivX 6.9 2. كنجيو لهاد configure هادي، كنديرو هادي هنا sans extinction. Codec انا كندير haute performance حيت باش تكون باش يزرب شوية في la compression باش ما يتعطلش. كنديرو OK. Vidéo frame rate، باش حيت هو تيكون 10 ديال les frames par seconde، normalement خصها تكون 24، هي اللي كيخدموا بها في يوتيوب. كنجيو لل file، save as AVI، صافي كان انغيستريو. مورا ما كنصيفطو الفيديو ليوتيوب، كاينه واحد l'option في يوتيوب اللي غتعاوننا بزاف ديال la stabilisation ديال l'image، يعني واخا تكون l'appareil فوق ال trépied ضروري ما غتحرك شوية بفعل الريح ولا. كنجيو ليوتيوب، كنمشيو la vidéo ديالنا، انا راه déjà مستابيليزيها مثلا في هادي. OK، كنجيو لهاد ال modifier، وكنديرو stabiliser la vidéo، retouche، هي هنا في retouche، وكنديرو هاد stabiliser كتكون مكوشي، وكنديرو enregistrer هكذا باش ما تبقاش داك l'effet ديال التحرك بين la vidéo. Bon، كنتمنى ال tutorial ديالي يكون عجبكم وغادي نحبسو هنايا.